عيسى أحبك، ما تحملت. قول الحقيقة. الحقيقة؟ لك يا مجنونة، أنا بحبك. أنا حياتي انتهت. أنت عم تعملي كتير شغلات مشاني. أنا سوبر ميرو يا حاج، وجاي أرجع لك حقك. أنا أحكي له يقص لساني.